1% بالمنطقة كلها قالوا يابا هذا ما شاله اهل قلب اهله ودافعينه ويوميا مشكرينه، وكلهم هذول هم هنا موجودين. زين، بالقران الشريف. زين، ابنك اسمه ابني صقر، صور ابني صقر، تصور؟ ايه. ابنك اسمه صقر. نحب نقول الصقر، هسه احنا ببيتك. ايه. زين. وصلوا لك اخوة زينب. اي والله. ونقدر كل شيء نسوي لك. على راسي كفو. وين تنهزم نجيك. زين. هاي تصويرك مال اطفال. صار 9 اشهر. والرجل ما يعوف بيته ويبقى على كلمته. والله والله والله. احنا اخوة الشيخ الغزالي وجينا. انت وين؟ والله متكتل. وهذا اخوه. وهاي رسالة لكل عقل. صار له؟ وهاي رسالة لكل عقل. نعم. رسالة لكل عقل. وكل اللي يتجاوز إيه؟ على الشيخ الخزعلي وعلى الحشد وعلى اخوة زينب. زين. نقول له اخوة زينب توصلك لو كنت بروج مشيدة. وحيف وحسافه. وبس احنا وحيف وحسافه. انت وين؟ حيف وحسافه. من تقول تروح؟ إيه؟ من تقول ما يطبون، لا، طبينا لبيتك، جيناك الكركوك وطبينا لبيتك، وين نربين نطبلك. هذا التصوير نفس المكان. وهذا بيته والتصوير موجود هذا. حسن، لا مو هي حسن، هاي السيارة. اي. هاي نفس السيارة، وهذا ابوك وهذا بيتك، صورنا بيتك خلي يشوف. نقدر نوصل لك. يعني كتكوت العصائر بحقرونه، شنو هذا يا خرا؟ كتكوت العصائر 2017. صور صور كتكوت العصائر، كتكوت العصائر، بكم خير، تعالوا يلا، وينكم؟ اجي عيش نحركم، ايش كتكوت العصائر؟ انت ابو عزرائيل القواد ابن القواد، نعلى على امك. تسل كتكوت العصائر، كتكوت العصائر. يعني يجيك كوكو اللي شنو دك خير رضلت نقول نعلى على حراتكم، ما بكم زلم والله انتم بس نجيكم ما ادري شنو تاكل خرس وتبكركم. شوف ايش نحركم والله.